موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع الجزء الثالث او السيارة الثالثة لسيارات فيلم السرعة والغضب اللي هو Fast and Furious. دائما اكتب على ال thumbnail اندر سيارة لانها نادرة، مو معناها ان اندر سيارة في اللعبة، لا تعتبر من النوادر، فيا تفهمون هذا الشيء. في ناس كثيرين يكتبون اندر سيارة هي باتمان، اندر سيارة، ادري انها باتمان وقد نزلت عنها مقطع وقلت انها اندر سيارة، لكن هالسيارات نادرة بعد لانها نزلت مرة واحدة وبس خلاص، فما ادري هل تنزل بعدين او لا، لكن انا شاريها من زمان وشاريها عن طريق Steam. ففي ناس يسالون كيف تجيب السيارات، انا شاريها عن طريق Steam من زمان وقت ما نزلت، يعني قبل سنة قبل سنتين زي كذا. ان شاء الله تفهمون هذا الشيء، وان شاء الله ما تقصرون في هذا المقطع بالدعم، like، اشتراك، وكود ال item shop. الله يسعدكم جميعا اللي قاعد تحطونه. في ناس كثيرين قاعدين يرسلوا لي في تويتر، في انستغرام، سناب، انهم قاعد يحطوا كود shop. الله يسعدكم جميعا. كود shop VSL ثلاث حروف جدا سهل، اللي يحطه يرسل لي على الانستغرام او سناب او تويتر. شكرا لكم جميعا، استمتعوا بالمقطع. خل خل هلو خلها يا اخي، فديت Fast Furious يا اخي، اقسم بالله قوي. روح من اول كذا يا اخي. اما double لك تكفى. اول الناس يا شيخ الجلاس، هدف سلوف تكفى. شو اسمهم؟ رابط يوتيوب. يا عيني يا سلوم. خله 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 خله. okay مبداني اقول خله حد. معلش سلوم كانت مرة حلوة علي. سلم سلم سلم. لبسه مرة حلو علي. يا عمري يا عمري. يلا احتش احتش. قلت احتس واحتش، ما كل شيء احتش، فمي يتعفط. wow يسار control. والله تخش غصب، والله تخش والله ما تضيع. والله سيارة جامدة شباب، والله انا اللي صادها تدري؟ ابدعته والله، حضار معك. fake fake. طيب fake. لا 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 والله ترى سلوم اللي انا كنت حروح اسوي fake، بس قلت fake fake، بعدين قلت المفروض انت تروح. انا كنت بروح والله، بس كذا في اخر لحظة قلت لا. يا عمري تكفى. خلا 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 خلا. اول سحبه راح، شربه شربه شربه. لا يا القهر، لا هذا شو صدم. لا اخذ boost عندي. خلها okay، خليتها. خلها خلها الحين. okay بيشوت ثاني. علق وجهك. لا انا اللي علقت. انا شفت شفط شفط. okay شفط. ما في boost، ما في boost يا ابني، خذ لك boost. روح والله انت روحتني، الله يسعدك. هذا واحد طيرني. ابغى ال boost بس انا مع السلامة. يشوت شوتها. wow يا اخي، لمسه همسة خمسة. قربت عليه نص، تقدر يا اخي. يا اخي قوي قوي الولد، والله الولد قوي. القم يا شيخ. يا عيال نبغى نوصل 10,000 like عشان القوة. 10,000 ولا شيء الحين، الحين ابغى 20,000. والله انت قليل ادب. ولا 10,000 وصل تقريبا على بعض المقاطع يعني، ف easy، لكن ابغى 20,000 15,000 20,000 اللي يجي. خلها طب بسرعة تعال حرك. لك لك. اي bro تكفى صد. والله صديت سلوم اقسم بالله. ايه ما يموت ما يموت كود. ها ها دق دق الو. ها رد عليه قولك. لا لا. هذا غلط. قهرني. القم القم. والله لا التعليق، لا تعليق، اقسم بالله. والله العظيم جلد مبرح جدا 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 بسيارة ما تعودت عليها. والله اهنيهم Fast and Furious على الاتقان في يعني نروح. طيب الله يسعدك. قوة. او بابا لا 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 السيارة جد. لا ابغى المس الكورة عشان ما المسها هو. جاك. هلا مين بقول مين بقول قولك. والله داري انك تهجبك. والله السيارة لفلفت في الجو. 5 5 4. شوف الهدف، شوف الهدف، شوف الهدف يا عمري. والله قوي. انا قمت اتمرجح في الهواء، قمت اتمرجح والله. لا ولا يا شباب، عشان القوة هذه 25,000 like. بنولي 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 شش بس خلي اوب اوب اوب. خله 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 خله. لا لا ما تجي زي كذا. يلعن ام اللقطة، اقطع ام القوة. هل قام من النوم؟ هل قام من النوم؟ fake fake. انا تحمست. روح كورك نقمه. لا خله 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 خله. اطلع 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 يا عمري. معك انا. لك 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 لك. لا انا صديتها. ابغى اوخر والله، اني ابغى اوخر. لك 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 لك. قلت خلاص. لا ولا هدف والله حرام. شاتني بس كويس ولا معصب. هو يشوتك انا افجر اهله. يسار يسار يسار. لا ثانية. شو الهدف؟ توه بتضيعها اقطع شكلك. عمري 5. يا اخي اقسم بالله من اول تكفى، من اول. انا يسار. ال map هذا لعبتي. يلا ها ال map جاني lag انا. okay nice. فوقه فوقه بقوة. ابغى ابلك ثاني بس ما تضبط. سلم عندك. ماله اكس 6. فور. oh my God. سبقني. القم القم يا الشوته. يا ساتر قوية مرة والله يا الشوته وبخرافية. اللي بعده شوف الزاوية بس، شوف الزاوية. ما قد لا تسوي لا تسوي. أوه. لا ليش انطنا؟ ليه ليه تكفى. ما حد حولك ما حد حولك. يوه هاي شلون جت؟ والله سلوم انت النطه اللي سويتها مرة ما لها داعي. ابدا ما لها داعي. لمسه. يوه قوي من اول يا easy روني، من اول يا روني. والله ما ادري وين ودع هو. ايوه يا عمري لك. يا عمري يا رجال. شوف شوف هنا اعطيتها نطه في بداية اول ما لمستها هنا عشان ما يصدمني بس. والله كان بيفجر بس حواجز. GG يسار bro. والله هي يسار. ام القهر شاتني. اي ما قلت ما عندي boost لو انت نازل لها. هذا كيف يبلك ذا؟ شي كورة بس. هذا اللي اقصده قبل اني اجيب العيد فيها دايم. تكفى كورك. والله ال assist انه ما ايه بالله. شوف ال assist دقيقة بس. والله ترى انا ما اتوقع اني لمستها اقسم بالله. لا لا لمستها لمستها من ورا. يا شعره. والله حتى ما لمستها الاعادة بس okay. yep. كم دفع لهم فلوس؟ ابد فلوس هذا. شوف. لا okay. خليتها ترى. والله العظيم ما لخمت. مكمل طيران انت. قولك. بلشت انا okay هدف. هدف. الله عليك. يا رب تضبط يا رب تضبط. العبها فوق تكفى فوق. ابشر. لا يا اخي ما في boost، حتى ما في boost عادي. Over. Okay هلا يا عمري. يا ساتر الحمد لله اني صدمت خويه من البداية. لفته. Yes finally.